السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودون دموج إنه اهتوج إن شاء الله بزاريو كفلك زيادشن دقمو 18 كفلاتشن يهونال مالتنو بالفهو سلا إعراب وما عدا ذلك فهو المعرفة ميلو لا ينبركم من ينبرو أهنم بزاو كقوم نبت تنسن من يدي هونال. قال لا يمتري، لا نافية مبنية على السكون، نافية للجنس لكن بطل عملها لاتصالها بالجملة الفعلية مالتي تشالل مبنية على السكون. طيب يمتري فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها الاستثقال. فيه في حرف جر مبنية على السكون، والهاء ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل الجر بفي مبنية على الكسر، الجار والمجرور متعلق بيمتري. الصحيح فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. المعرفة نعت، والنعت يتبع المنعوت تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على التاء المنقلبة هاء لإقامة القافية. ويم الصحيح المعرفة، الصحيح مضاف، المعرفة مضاف له، والمضاف له مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة مقدرة على التاء المنقلبة هاء لإقامة القافية. المعرفة مضاف له. الصحيح ያልነው ደግሞ ሙዳፍ ነው። አለ ያለው ነገር እንዴት ተضيፈ የሚል ጥያቄ ሊመጣ ይችላል። الصحيح الاخير ያጀሩ ማን ተሳውሱላችሁ ያስባለሁ። اذا اضيفت صفه المشبهه الى مرفوعها فوجائز، صفه مشبهه ወደ مرفوع መضيፍ ትችላለች አይደለም እንዴ? الجعد الشعري ووصل ال بذا المضاف مغتفر ان وصلت بالثاني كالجعد الشعر يبقى كالجعد الشعري ነው صفه مشبهه ላይ ይቻላል። ስለዚህ አሁን الصحيح معرفته ነበረ አያችሁ። ወይም ደግሞ በሌላ አነጋገር من اضافه الصفه الى الموصوف ማለት እንችላለን። ذو المعرفه الصحيحه صحيح ተብሎ የሚገለጸው ማዕሪፋው ስለሆነ ግን ሲፋ ወደ መውሱፍ ተضيف የሚለው غير قياسي ነው፣ ትክክል አይደለም፣ በጅምሁሮች አይቀበሉትም። ከዛ ለመውጣት ምንድነው የሚሻለው? من اضافه الصفه المشبهه الى مرفوعها معنى ልክ መጀመሪያው ላይ ሙልሐስን ጀምር الشديد الحولي የሚለው ኢራብ እንዳዓረብ ነው ተመሳሳይ ነው የሚደረገው በሉ እንጂ المعرفه نعت አይደለም። انما هو مضاف اليه በሉ። والجمله من الفعل الفاعل لا يمتري الصحيح ያለው فعلنا فاعل جمله مستأنفه لا محل لها من الاعراب عند بل او في محل النصب حال ويم حال ማድረግ እንችላለን። اي غير ممتر فيه الصحيح المعرفه وده مشتق ሲዞር ማለት ነው። اي غير ممتر فيه الصحيح المعرفه. طيب حال ሲባል እንግዲህ لابد من الصاحب، ሁሌም እናነሳው ነገር አለ። حال ከመጣ صاحب الحال አለ፣ በሐሉ የሚገለጽ ማለት ነው። ማን ነው እሱ ከተባለ وصاحب الحال الضمير المستتر في عدا، عدا ውስጥ ያለው ضمير مستتر መሆን ይችላል የማዓኢድ ማለት ነው። وما عدا ذلك فهو المعرفة لا يمتري فيه الصحيح المعرفة اما يشككበት ሲሆን ይባላል። غير ممتر فيه الصحيح المعرفة እውቀቱ ትክክለኛ የሆነ ሰው የማይሸክክበት ሲሆን እንደማለት ነው። እና ሁለቱም ኢራም ማዕረብ እንችላለን። مثاله مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. مثال مضاف والهاء ضمير المفرد المذكر الغائب في محل جر مضاف إلى الضم. وهم مثال خبر مقدم، مثال خبر مقدم مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. مثال مضاف والهاء في محل جر مضاف إليه على الضم. ሁለት ኢራብ። زيد مثاله الدار، الدار مثال مبتدا ባረግንበት الدار ያለውን خبر نلال مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره والجملة مبتدا الخبر جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب. ويم الدار مبتدا مؤخر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره
مثاله خبر مقدم بارقنبت بزين جزء والجملة المبتدأ المؤخر والخبر المقدم جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب يبقى البر. طيب وزيد الواو عاطفة من يالفت زيد معطوف تبعه بالرفع على مترفيه ضمة ظاهرة في آخره وي مبتدأ مؤخر بمهن وي خبر بمهن كل التعب. وأنا الواو عاطفة مبنية على الفتح أنا في محل الرفع معطوف مبني على السكون بر. وذا الواو عاطفة مبنية على الفتح ذا اسم إشارة يشار بها المفرد المذكر الحاضر في محل الرفع معطوف مبنية على السكون. معطوف من رمجم كهولة نجر باندونو لب بلوش. طيب وتلك الواو عاطفة مبنية على الفتح تي اسم إشارة يشار بها للمفردة المؤنثة الغائبة لمقارنتها باللام في محل الرفع معطوفة مبنية بسكون مقدرة على الياء المحذوفة التقاء الساكن تلك تبلو and وين تلك بيه مقرات تشرالو تلك الرسل فضلنا تلك الرسل فضل أو تا اسم إشارة يشار بها للمفردة المؤنثة الغائبة في محل الرفع معطوف مبنية بسكون مقدرة على الألف المحذوفة التقاء الساكنين تلك عيبان ألفات وركاي إن ساكنان التقيا فكسر ما سبق وإن يكون ليلا فحذف استعاق ብዙ ጊዜ የምናነሳው ስለሆነ ነው تلك በነበረበትም ጊዜ እንደዛው ነው ያኢቱም አሊፋም حرف اللين ስለሆነ ወበር طيب اللام لبعد المشار اليه نيتنا السكون الكاف حرف دال الخطاب مبني على الفتح መቼም እነዚህ ሁለቶቹ بحسب الاصل የሆኑ ኢራቦች ናቸው አለበለዚያ እዚህ ቦታ ላይ ወቲልከ ባንድ ላይ ልብ በሉ بحسب الاصل የሆነ ኢራብ ነው ይሄን አልኳቸው አይደል ተልከ ወይም ትልከ بحسب ماذا الاصل بحسب الحاله الراهنه እዚህ ጋር ባለው ኢራብ ሳካስ ፈልገው ምንድነው የሚደረገው ከተባለ قول هكذا تلك معطوف بل باتقال وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبع بالرفع على مترفي ضمه مقدره على اخر منع من ذرها اشتغال مهل بحركه الحكايه خلاص كفان لبቻት تታይ ለማለ ብቻት تታይ ቲታ የሚባለው ለብቻ መለየት የሌለበት ባንድ ላይ ነው የሚደረገው ማለት طيب والذي الواعطفه مبنيه على الفتح الذي اسم موصول ياتي معناها الا بشده الواحد في محل الرفع معطوف مبني على السكون بالو አሁን اسم موصول ምናምን بحسب الاصل ነው አለበለዚያ እዚህ ቦታ ላይ ለፍስ ለተሻስ ማን ظاهر ነው وذو الغنى الواعطفه مبنيه على الفتح ذو معطوف تبع بالرفع على مترفه الواو لأنه من أسماء الخمسة التي رفعها بالواو ونسبها بالالف وجرها بالياء ذو مضاف الغنى مضاف له والمضاف له مجرور بالمضاف علامة جره كسرة مقدرة على الآخر منع من ذرها تعذر بل አሁንም ذو ገጠመኝ ነው እንጂ ዋውን ያረብንበት ذو አሁን ባንድ ላይ ለፍዙ ነው የተሻው ስለዚህ حالة الراهنة ያለው ኢራብ መሆን ያለበት ምንድነው ذو معطوف تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ذرها شغال محل بسكون الحكاية انتهى الأمر بسكوني الحكايه على بلزا مرفوع علامه رفعه الواو المحذوفه التقاء الساكنين يالنو زي بوتا ላይ ስለገጠመለት ነው አሉ واضح المقصود طيب وآلة التعريف الواو عاطفه مبنيه على الفتح آلة مبتدا مرفوع علامه رفعه ضمه ظاهره في آلة مضاف التعريف في مضاف له مضاف لمجرور مضاف علامه جره كسره ظاهره في اخره ال في محل الرفع خبر مبنيه على السكون وآلة التعريف ال ምናልባትም ለቤቱ ካልሆነ በስተቀረ አሉን ማለት ይችላል አሉን ማለት ይችላል አሉ ማለት ይችላል አሉ ማለት ይችላል ታሰውሳላችሁ ይሄ ሚን ላይ ያጀሩ ማለት ስድስት ኢራብ ስድስት መምጣት ይችላል እዚህ ቦታ ላይ ግን ምን እንላለን አል في محل رفع خبر من على السكون انتهى الامر طيب والجمله مبتدا الخبر جمله اسميه مستأنفة لا محل لها من الاعراب فمن يريد الفاء فاء الفصيحه او الفاء فاء النصيحه مبنيه على الفتح شفايته فاء الفصيحة وينفاء النصيحة تبالا لي من اسم شرط جازم يجزم فعلين الأول فعل شرطه والثاني جوابها من يالنات اسم الشرط نات اسم الشرط أداة الشرط هلت ميجزموت مالن هلت كم ميجزموت نات في محل الرفع مبتدا مبني على السكون انتبهتم من اسم شرط جازم يجزم فعلين الأول فعل شرطه والثاني جوابه ويم الأول فعل شرطها والثاني جوابها طيب في محل الرفع مبتدا لنا لما يا جماعة انتبهتم هنا لببرو زيقا ليلان تسرار لك يعني تجزم الفعلين ሁለት ፊዕሎችን ትጀዝማለች እዛው ጋር ተያይዞ ሙብተዳ ናት انتبهوا هنا اسماء الشرطዎች ኢዕራብ አላቸው በነገራችን ላይ
መታም አሁን እዚሁ ላይ ምናነሳት ይመስለኛል አሁን እናነሳታለን ኢንሻአላህ ተዓላ ግን አስማኡ ሸርጦች ሌላን እየሰሩ እነሱም ሊሰሩ ይችላሉ አሁን ይሄ ሙብተዳ ነው ስለዚህ በሁለት ነገር ሊሰራ ነው ማለት ነው በሙብተዳነቱ ረፈዕ ያደርግ ነው ኸበር ይፈልጋል ማለት ነው ተግባባን طيب እንደገና اسم الشرط በመሆኑ ደግሞ ፊዕሎችን ይጀዝማል ማለት ነው واضح يا جماعه فلذلك من እንላለን الفاء فاء الفصيحه او النصيحه ማለት እንችላለን من اسم الشرط جازم تجزم في الاول في الشرط والثاني جوابها ابلوا والثاني جوابها في محل الرفع مبتدا ونية على السكون وفي خبرها يلال أربعة أقوال في خبرها أربعة أقوال قيل فعل شرطها وقيل جوابها وقيل كلاهما وقيل مبتدا لا خبر لها أربعة أقوال وفي خبرها أربعة أقوال طيب من بلناتها انتبهوا أدرسوا اسم الشرط ሁለት ፊዕል ሰርቶ ሙብተዳ ነው ተባባልን አይደል ሙብተዳ ከሆነ خبر አለው ማለት ነው خبሩ የት ነው የሚለውን ስንመለከት አራት ቀውል القول الاول فعل الشرط ነው فعل الشرط አሁን እዚህ ጋር فمن يريد ያለው فعل الشرط እሱ ነው تعريف كبد مبهم قال الكبير قال جوابه ነው طيب ሁለተኛው ቀውል جواب الشرط ነው خبሩ ተብሏል قال ያለው ማለት ነው قال ያለው ሶስተኛው ቀውል كلاهما አለ كلاهما ማለት فعل الشرط እና جواب الشرط ባንድ ላይ ሆኖ ማለት ስንት ሆነ ሶስት ቀውል አራተኛ ቀውል ደግሞ مبتدا لا خبر له مبتدا ነው خبر የሌለው ማን አብቃቅቶት ሸርጥና ጀዋቡ አብቃቅቶት خبر የሌለው مبتدا ነው مبتدا ሆኖ خبر የሌለው እንዳለ ማወቁ በዛው مبتدا ብዙ ጊዜ مبتدا መጥቶ خبر አይቀርም እንላለን አይደለም ይሄ ነገር مبتدا ነው ኢዕራቡ ከተባለ لا بد له من الخبر كما ان الفعل لا بد له من الفاعل او نائب الفاعل كن አንዳንዴ مبتدا ያለ خبر ሊቀር ይችላል مبتدا ያለ خبر ሊቀር ይችላል ሌላ ቦታም ላይ ያለ ኢንሻአላህ ካፍታ በኋላ እንሞላዋለን السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فمن يريد تعريف كبد مبهم قال الكبد قدي من قلنا إنها مبتدع اسم الشرط جازمنات مبتدعنات خبرها فعل الشرط نو وجواب نو ويهلتاتشو ناتشو ومبتدع خبر اللو نو بلنا طيب نشوف هنا يريد فعل مضارع مجزوم بمن فعل الشرط نو وعلامة جزمه السكون في آخره وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو ضمير المفرد المذكر الغائب في محل الرفع فاعل مبني على الفتح فمن يريد طيب تعريف مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره تعريف مضاف كبد مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره مبهم نعت والنعت يتبع المنعوت تبعه بالجر وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره كبد ميلو ترجمو تاسبو كونه ነው መትኑ ላይ ማብራሪያው ላይ አይተነዋል ትርጉሙ ከታሰበ ሙብሃሚን ናት ነው ለፍዙ ከተፈለገ ግን ከብድ የሚለው ቃል ሙብሃሚን ያለው ሐል ነው ብለናል ምክንያቱም ከብድን ለፍዙ ተሻ ማለት እኮ ሷራ ማዕሪፈተ ማለት አለይሰ ከذلك በላ طيب مبهما ነው ታዲያ መባል ያለበት بقطع النظر عن الخط صحف سنملكت من نلالن مبهما حال منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره صاحب الحال كبديانه طبعا بايهون لا يساعده الخط مكنياتهم ألف التصافة مبهما ألف موقع من البربات تقبل ألف التصافة بقطع النظر عن الخط قل مبهما بالو إرام عرب يتشالى الباب طيب قال فعل ماض في محل الجزم جواب الشرط مبني على الفتح
وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو ضمير الفرد المذكر الغائب في محل الرفع ايش فاعل يا الفتح طيب والجملة من الفعل الشرط وجوابه في محل الرفع خبر مبتدا باندينغ اعراب معناته ويم دمو من يريد يالو بيتشا يريد هو فعل الشرط في محل الرفع خبر مبتدا ويم دمو قال هو فعلنا فاعل جواب بيتشا في محل الرفع خبر مبتدا لمن معنى ويم دمو جملة الشرط والجواب جواب لأداة الشرط مقدرة فقط ነው የሚባል يعني من مبتدا خبر لله تسلال ማለት ተግባባን በዚህም ያስከዳል በሉ على كل የሚሆን ያግን وجملة أداة الشرط وجوابه جواب لأداة الشرط مقدرة تقديره إذا علمت ما تقدم لك وأردت التفصيل فمن يريد إذا مع فعل شرطها وجوابها مستأنفة لا محل لها من الإعراب طيب كأردت أقوال يتنيون مشالو مليون مجم يقولون والأول أظهرها إله والأول أظهرها يمجمروا يتشالوا السنو إلالو عندنا تدمو والمعتمد الأول إله إذا إعراب وسط يعني صالحين والمعتمد الأول يتشالوا مذهب يمجمروا من يالو فعل الشرط يالو جواب الشرط يالو بلا الشر لماذا؟ لأن الكلام يتم به خبر مالت دمو كباهرو عرفت نجرن ميمولا مالت تكون عرفت نجرن ميقواجو بجوابه على كل حال هذه الأقوال ذكرت في خبر من الشرطية إذا كانت مبتدعة ما من دزي مبتدعة طيب وقال قوم الواو استئنافية أو عاطفة مبنية على الفتح قال فعل ماضي مبني على الفتح بل قوم فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره إن حرف نصب وتوكيد تنصب الاسم وترفع الخبر مبنية على الفتح ضمير المفردة مؤنثة الغائبة في محل نصب اسمها مبنية على السكون إنها اللام خبرها مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره إن مع اسمها وخبرها في محل النصب مقول القول وقال قوم إنها اللام مقول القول والجملة من الفاعل وقال قوم يا لو دم جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب فقط أيوة إيشن إعراب እንግዲህ ልብ ብላችሁ ያዙ فقط ወደፊትም ስትደጋገም አልፏል ነው የሚባለው ሌሎች ኪታቦች ላይም እንደዚሁ ሲመጣ በዛው ነው እንግዲህ የሚሸኘው እዚህ ቦታ ላይ ብቻ አዲስ ናት አጀሩማ ላይ ራሱ ያላረፈ ኢራብ ነው ይሄ من እንበል እንግዲህ الفاء زائدة مبنية على الفتح عند فقط قط ያለችዋ في محل النصب حال بمعنى كافيتك من እንደማለት ነው فقط ያለችዋ فائቱ زائدانات قط ነው ቃላቱ ማለት ነው قط ያለው ይሄ حال ነው ያራቡ طيب جامد ነው ግን حال መሆን የሚችል ነገር لا بد من كونه مشتقا كما تعرفون አይደለም እንዴ مشتق ነገር ነው የሚሆነው وكونه منتقلا مشتقا يغلب لكن ليس مستحقا ይላሉ ابن مالك الفياجي رحمه الله تعالى عليه طيب على كل حال قط ያለችው ቃል ጃሚድ ናት አይ ከተርጉም አንፃር مشتق ስለሆነች ነው ምን ተባለ بمعنى كافيتك አልኳችሁ እኮ بمعنى كافيتك የተባለው ለምን ታስበው መሰላችሁ معناዋ مشتق ነው تستطيع أن تكون حال መሆን ትችላለች ለማለት ነው قط بمعنى كافيتك في محل النصب حال مبنية على السكون ያልንበት ምክንያት ለዚህ ነው አውባል طيب تقديره حال كونها أي لام كافيتك بايون ጥያቄ አለ እዚህ ጋር كافيتك ያለው እንዴት حال ሊሆን ይችላል أليس مضافا إلى الكاف كافيتك يقط معنى كونه አይደል أليس مضافا إلى الكاف نعم مضاف طبعا مضاف ነው በግልጽ طيب مضاف ከሆነ ደግሞ معرفة ነው ማለት ነው ተግባባን المعرفة لا تكون حالا معرفة ነገር ደግሞ حال አኮንም حال የሚሆን ምንድነው ብለናል ነክራ አጀሩማ ተመለሱና ከፍታችሁ ይዩት እንዳትረሱ
الحال لا تكون إلا نكرة نكرة انجي ليهون አይችልም እኮ طيب ስለዚህ ካፊየተከ እንዴት ሐል ሊሆን ቻለ የሚል ጥያቄ ቢነሳ አንደኛ ሐል ነክራ ብቻ ነው የሚለው ليس متفقا عليه طبعا ሁሉም ዑለሞች ተስማሙበት አይደለም في خلاف ايوه ሁለተኛ እንደ ቀውል ማለት ነው ካፊ የሚለው وصف ነው نستطيع أن نجعل إضافته إضافة لفظية إضافة لفظية ما رأيك لا والإضافة اللفظية لا تعرف إضافة اللفظية ده مو تعريف يلم إضافة لتينو بنقرأش ليه وده فيتمي مثال كم بفيتمي كان ببوتها لا يمثلني على على كل حال إضافة اللفظية كهنا تعريف يلوم منا اعتراضه فرسم على الفاء يمجمر إعراب قديم الفاء زائدة زيدت لتزيين اللفظ لفظ دي أمر بلو يتجمر جمارينه قط بمعنى كافيتك في محل النصب حال تقدره حال كونها أي لام كافيتك طيب عند بلوه أو الفاء فاء الفصيحة مبنية على الفتح أو الفاء فاء النصيحة مبنية على الفتح طيب قط قالنا اسم بمعنى حسب في محل الرفع مبتدا مبنية على السكون وخبره محذوف تقديره هي باند لا يقدر رقم من هنا قط هي أي حسبك هي معناته قط يالچوا سمنات حسبو የሚለውን የወከለች ናት حسبك هي بل هي خبرنات قط مبتدا ናት ማለት ነው قط مبتدا ናት بمعنى حسبو ስለሆነች በትርጉሙ አዩት ግልጽ እንዲሆን حسبك هي بل በቂ ይህች ናት ላሟናት ማለት ነው طبعا እዚህ ጋር ላለንበት ቦታ حسبك هي قط هي حسبك هي ማለት ነው ስለዚህ قط مبتدانات እቺን ኢራብ حفظوا አደራችሁ مبتدانات هي خبርን ቀንትራለን ማለት ይሄ ሁለተኛው ኢራብ ይሆናል او قط في محل الرفع اسم بمعنى حسب في محل الرفع خبر لمبتدا محذوف تقديره هي قط اي هي حسبك አሁን ደግሞ اي هي حسبك هي مبتدا እንቀድራለን የሁለተኛው ኢራብ ግልባጭ ማለት ነው እኮ በአጠቃላይ ግልብጥ ነው ያደረግነው ለአዲስ ነገር የለም قط مبتدا ነበረች ቀድም هي ነበር የቀደረው አሁን ደግሞ قط ያለችዋን هي مبتدا ቀድረን እሷን خبر አደረግናል هي قط هي حسبك ሆነ ማለት طيب او قط اسم فعل امر اسم فعل مضارع بمعنى تكفي طيب بمعنى تكفي ميلون سنعربه في المضارع مرفوع على مترفع ضمه مقدره على اخره منع من ظهورها التعذر نمر ليه انقل في محل الرفع اسم فعل المضارع مبني على السكون نوم منه عند فعل المضارع አይደለም የምናعربው ምክንያቱም اسم الفعل المضارع يميهن اسم الفعل الماضي يميهن اسم الفعل الامر يميهن مبنيዎች ስለሆኑ ተግባባን مسماውን فعل مضارع ምን ብለን የምናعربው مسماውን فعل مضارع معرب እኮ ነው فهمت المقصود እሱ ሙዕረብ ነው يعني مبني አይደለም اسم الفعل ግን مبني ነው ስለዚህ ምንድነው የምንለው قط اسم فعل مضارع بمعنى تكفي مبنية على السكون فهمتم طيب وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا او جوازا اسم الفعل المضارع ላይ ለሞቹ ነህዮች ይጋጫሉ ከፊሎቹ ፋኢሉ مستتر ነው وجوبا ይላሉ ሌሎቹ ደግሞ وجوبا ይላሉ طبعا اسم فعل الامر واجب استتاره اتفاقا خلاف له اسم الفعل المضارع ان اسم الفعل الماضي لا خلاف له اسم الفعل الماضي الراجح لا يكون وجوبا بدليل قولنا مثلا هيهات العقيق لما توعدون لاميت زائدانات متبالبت ما اسم ظاهر فاعل تمام العقيق طيب اسم ظاهر ደግሞ ቦታው ላይ መምጣት የሚችልበት ነገር مستتر وجوبا አይባልም جوازا ነው استلاحቸው እንደዚህ ነው طيب اسم الفعل المضارع ደግሞ اذا كان مسندا الى الغائب ሲሆን አሁን እዚህ ቦታ ላይ ተክፊ ነው هي ነው ያጁ الى الغائبات ነው اسناد ይሆነው እዚህ ቦታ ላይም እንደዚሁ خلاف አለበት ግን እንደ ሙሰማው ቢደረግ የተሻለ ነው ሙሰማው ላይ وجوبا አይባልም ተክፊ ላይ ተግባባን ስለዚህ قط ላይም እንደዛው جوازا ነው መባሉ የተሻለ ነው ግን ኢዕራባችን የሚለው ምንድነው اسم فعل مضارع بمعنى تكفي
مبنية على السكون وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا لكونه اسم فعل للال لكونه اسم فعل بلون يمط طيب أوقات اسم فعل أمر بمعنى انتهي بمعنى انتهي من مالتنا ليلا كما فلك انتهي عن طلب غيرها غير اللام في طلب أو عن طلب أداة التعريف أداة التعريف كلام وجعلا كما فلك أقوم تبقى على الصح مالتنا وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت ضمير الخاطب في محل الرفع فاعل مبني على السكون التاء حرف من الخطاب من الفتح زي لا يمتشم ضمير مستتر فيه وجوبا اتفاقا انه خلاف لهم طيب والجملة من المبتدأ المقدر والخبر المذكور أو الجملة من المبتدأ المذكور والخبر المقدر أو الجملة من اسم الفعل المضارع وفاعله أو الجملة من اسم الفعل الأمر وفاعله جواب لأداة شرط مقدرة لفائت مالنا تقديره إذا علمت ما تقدم لك وأردت التفصيل فقط هي من النبر فهي حسبك أو فحسبك هي أو فتكفيك أو فانتهي إذا مع فعل شرطها وجوابها مستأنف يبالال ማለት ነው እንግዲህ فقط እችን ኢራብ በደንብ እንድታፍዙልኝ አዲስ ስለሆነች አጀሩማም ያላለፈ ኢራብ ስለሆነ በደንብ ሸምዱት ያልኩኝ ዛሬው ትምህርት እዚህ ጋር ይቋጫል ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ተዓላ ወበረካቱ